كيفاش تقدر دير المعادلة ديال الباك ديالك باش تدفع بها للمدارس والجامعات اللي كاينه هنا في اسبانيا. معادلة البكالوريا او homologación هي واحد العملية اللي كتخلي الباك ديالك معترف به هنا في اسبانيا. كيفتح لك بزاف ديال الافاق وفرص باش تقدر تدفع للمدارس والجامعات وحتى تخدم به في بعض المناصب. ودابا غندوزو للطريقة كيفاش دير هاد المعادلة. اول حاجة واللي ضرورية هي البكالوريا تكون اصلية، وبيان ديال النقط ديال جميع الدورات ديال السنة الاولى والثانية بكالوريا. ومن بعد ما كنديروا لهم كاملين ال apostille في العمالة او الولايه، كنديروا لهم ترجمه بالاسبانيه عند مترجم، وكتسكاني هادشي كامل وكتزيد عليهم فوتوكوبي ديال la carte nationale او ال passeport. ومن بعد كتعمر هاد الطلب اللي غادي يوصلك في message مع جميع les PDF اللي غادي تحتاجهم الا كتبتي في التعليق gracias. ومن بعد كتصرد 49.76 اورو للحساب ديالهم في اسبانيا اللي هو هذا. ومن بعد غادي تسرد لهم هادشي كامل اللي ذكرناه في هذا الايميل النهار اللي غادي تشد فيه الموعد باش تسلمهم هاد الوثائق. ودابا غادي ندوزو كيفاش غادي تشد الموعد. كنمشيو لجوجل وكنطابيو internet cita previa Ministerio de Educación y Formación Profesional، كنكليكيو على الثاني وكنكليكيو على.